عسلامة الولاد ومرحبا بكم في فيديو جديدة. دونك كيما فهمتوا من العنوان تاع الفيديو وكيما كنتوا تشوفوا توا من الانبوكسينغ، اليوم باش نحكيو على المي 11 لايت اللي هو التليفون هذا. بون مش باش نطول عليكم برشا في الفيديو بحكم اني عندي ديجا جمعة نجرب فيه، باش نعطيكم تلخيص نتاع الكونكلوزيون اللي خرجت بها. دونك الفيديو باش يكون فيها دو بارتي، البارتي الاولى باش نحكي لكم فيها على الديزاين نتاع التليفون، والبارتي الثانية باش نحكي لكم فيها على لي بيرفورمانس نتاعو. باهي نبداو بالديزاين. الديزاين نتاع التليفون هذا هو بيدو نتاع الجام مي 11 الكل، ويتميز سورتو بالفينيس والخفه نتاعو. نحكيو على تليفون ليبيسور نتاعو 6.8 ملم هكا هو، ويوزن ابين 157 غرام. ما نكذبش عليكم اول ما بديت نستعمل فيه ما مشني شويه التليفون، تلمون خفيف وجويد، تحس روحك كاريمون كانك ماكش شاد حتى شيء، ولا تحس اللي الكوك نتاعو فارغه ما فيها حتى شيء من داخل. سورتو كي نقارنو بتليفوني البرينسيبال اللي هو البوكو اكس 3 ان اف سي اللي زايد عليه براتيكمون 60 غرام، والديفيرونس دو بوا فريمون تتحس على الاخر. وحتى كوتي ايبيسور ساشون كو البوكو اكس 3 ليبيسور نتاعو بريسك سنتي كامل، يعني en d'autres termes ظلفه. يعني en d'autres termes, franchement, le Mi 11 Lite, il remporte le premier prix côté design ou finesse ou élégance ou tout ce que tu veux. وزيد فوق هذا الكل الظهر نتاعو مات، والحاجة هذه تعطيك دو افونتاج. D'un côté, les traces de doigts ما يظهروش فيه، donc ما يتمركزش facilement. و d'un autre côté, les micro rayures ما يظهروش عليه. بقينا فما حاجتين ما عجبونيش في الديزاين نتاعو، اللي هو أول حاجة نحاو البورت جاك، وي. وثاني حاجة البوتون باور اللي فيه الكابتور دامبرانت ديجيتال ما عادش cavité لوطا ولا خارج البرا. Après bon c'est une question de choix, on aime ou on n'aime pas, هذا كل واحد وكيفاش. هذا فيما يخص الديزاين. نتعداو لي بيرفورمانس. في لي بيرفورمانس نحب نقارنو بالحق بالبوكو اكس 3 ان اف سي على خاطر ابوبري سو سون دو كونكورون، عندهم نفس البلاتفورم، نفس البروسيسور اللي هو سناب دراجون اس 732 جي، وعندهم زاد ابوبري نفس السوم، بيناتهم ابين 100,000. دونك كوتي بيرفورمانس شنيا ريالمون ديفيرونس ما بين زوز تليفونات هذيا، و اسكو لا ديفيرونس دو بري اي جوستيفيي؟ هذا اللي نحب نعرفو توا. يعني انت كي باش تشري تليفون اسكو سافو الكو انك تزيد 100,000 على سوم البوكو باش تاخو مي 11 لايت، اي ولا لا؟ دونك قلنا اول حاجه لي ديفيرونس هما في الديزاين، سورتو في الديزاين. التليفون هذا لي بلو فان، الديزاين نتاعو اشب بالنسبه لبرشا عباد، وسورتو اخف برشا، اخف ببريسك 60 غرام، واللي هي حاجه بالحق تتحس برشا راهي في الدنيا. بور لو ريست البوكو اكس 3 ان اف سي فيه ان اكران اي بي اس 120 هرتز، والمي 11 لايت فيه اكران اوليد 90 هرتز اتش دي ار. خلاصه الهدره ليكران تاع البوكو اكس 3 ان اف سي اي بلو فلويد في الاستعمال، وليكران تاع المي 11 لايت يعطينا اكثر الوان واكثر كونتراست. سي اوسي سامبل كو سا. نتعداو للكاميرا. زوز تليفونات فيهم كابتور فوتو 64 ميجا بكسل، اما البوكو فيه كابتور سوني والمي 11 لايت فيه كابتور سامسونج. ils sont presque identiques، باش نقول بيرسونيلمون نميل اكثر للكاليتي فوتو نتاع البوكو اكس 3 ان اف سي. بقينا ديفيرونس في الكاليتي فوتو فريمون مينيم على الاخر، ولازم يكون عندك ان روغار تري انتريني باش نجم تفيق بالديفيرونس بيناتهم. دايوغ نحط لكم دي زيشانتيون تاع تصاور وبحكموا وحدكم. باهي نتعداو الباتري. التليفونات الزوز يجيونا بدي شارجور 33 وات، تبقينا الباتري نتاع المي 11 لايت اصغر شويه، واللي هي حاجه عاديه فيو انه البوكو اكس 3 اكبر وارزم، دونك فيه اكثر اسباس من داخل باش ينجم يحط لك باتري اكبر. البوكو اكس 3 ان اف سي فيه اون باتري دو 5160 ملي امبير، والمي 11 لايت فيه اون باتري دو 4250 ملي امبير. réellement dans la vie pratique est-ce que c'est vraiment important؟ هذا نجمو تحكموا عليه كان نتوما. وبالنسبه للباقي نتاع لي سبيسيفيكاسيون تكنيك نتاع التليفونات الزوز، الباقي الكل اكزاكتومون ايدونتيك. توا لا كيستيون اي
اسكو المي 11 لايت يستاهل انك تزيد 100,000 على سوم البوكو اكس 3 باش تشريه ولا لا؟ السؤال هذا تنجم تجاوب عليه كان انت، وتنجموا تعطيوني رايكم في لي كومونتير. فوالا هذا اش حبيت نقول لكم على زوز تليفونات هذوما. نتقابلوا ان شاء الله في الفيديو الجاي.